قسما بالله هي أكثر عباد نبهت فيها في حياتي وما فهمتش لتوا كيفاش تخمم، هي العباد اللي تقولك أنا ما ناكلش البيت. أنا je suis capable نعيش على نفس الحاجة كل يوم، ما يقلقنيش حتى طرف. زاد l'essentiel بنينة وكا l'essentiel حاجة نحبها، معناها ما شربة العدس والريزوت هذاك هو الفطور. ونحب نبشركم ونطمنكم اللي مازالت صحفة أختي هذه وصحن خو هذاك هذوكم عشاء الليلة بإذن الله تعالى. علاش سامحني باش نطيب أنا من رخص هالدنيا ولا من غلاء من رخص المعيشة؟ so sorry، معناها الاستحقاق واجب، راه في حتى شيء البيت راه ما يقتلش. عيب والله عيب، اذا كان الطقس كيف متاع اليوم ما نخرج فيه الحقيقة عيب كبير. donc اليوم casual et simple على الاخر. السروال زغا خذيته عمناول، السويت شورت ماركة اسمها en fait تونسيه، عملت لكم وقتها ال unboxing كيف جاني. الدودو هذه سيليو نتاع اول reel، ما نعرفش اذا كنت تفكروها، عملته نتاع سيليو sans manches في ال gris، ياسر يدفي وراهم les doudounes sans manches وانا ياسر نموت عليهم وتاع سيليو تفتق. ولا baskets New Balance، هذوما baskets من ثلاثة اللي شريتهم وقتها قبل ما نمشي لمصر، لتوا لو وريتهم لكم شفتوهم في التصاور bien sûr الكل. donc New Balance ياسر مرتاحين على الاخر. خذيتهم من City Sport، voilà City Sport نتاع rue de Marseille. ما تركزوش مع الهندوس اللي استغفر الله العظيم يا ربي. voilà مونجل دانيال كلاين bien sûr يعيفوك فيها الخدمة قسما بالله في السكن الحرف هذا. اهما ال New Balance يا جماعة، نعرف اللي برشا باش يسالوني عليهم، قلت خلينا نصورهم لكم من تو مادام من ضيفين قبل ما نخرج بهم bien sûr ولا قدر الله يتمرمدوا. donc في ال gris وال blanc la référence الحقيقة مضيعها، نسيت معناها شنو ال référence نتاعهم les baskets، mais هاني قلت لكم خذيتهم من City Sport نتاع centre-ville هذيك rue de Marseille اللي جاي في ال croisement بالضبط. ياسر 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 مرتاحين وبالحقيقة مزيانين مزيانين على الاخر على الاخر على الاخر زاد. يا جماعة فما موضوع باش نحكي فيه وصدقوني ما نحبش نحكي فيه جملة، خاطر نحسه موضوع ماسط ونحسه عيب ومش حلو، اما tellement كثرت الحكاية ولات تتعاود. توا نمشي في ال centre-ville وقفتني طفلة قالت لي امان علاش ما جاوبتنيش، راني بعثت لك حاسيلو demande، ودخلنا ثبتنا في ال message نلقى في autre وانا ما فقتش بيه، طلعت بعثت لي la veille تاع المشي نتاعي لمصر على collaboration معناها ومحترمه زاد collaboration ماهيش.